الوصفات. وياكم اخوكم مهدي احمد. اليوم جبت لكم طريقة كلش حلوة، طريقة هي كيفية استخدام برنامج Picture Grid. برنامج كلش حلو، ما يحتاج اي شيء، بس تحتاج ان تشرح كيفية استخدامه، يعني تتباعه. ومثل ما وعدتكم قلت لكم اذا برنامج صار مشاهدة وصل 26، الحمد لله هذا الشيء عندي زين، وان شاء الله بالقادم افضل. واذا تريد رابط كيفية تنزيل هذا البرنامج توجد اسفل الفيديو. برنامج هم يعني بدون رابط، تحمله من السوق بلاي. انطب على الرابط، على البرنامج عفوا. مثل ما تشوفون هاي الاختيارات كلها قبالكم. نختار اختيار عادي، نختار يقول اول اختيار grid، نختار صور، ندوس next. اكيد العالم يعني تقريبا العالم كله يعرف شنو هاي الصور وكيفية استخدامها. انا راح اشرحها عادي. هاي البرنامج، هاي الصور هنا، هاي الخلفية اللي وراك تغير لونها، بها اشكال كلش حلوة. هاي فلاتر، تقدر تحمل منه فلاتر، تقدر تحمل، تقدر تكتب مثل نكتب هنا هادي. الناس تقدر تغير بالناس، خلي بالوسط هنا، هاي هنا لونها، هاي هنا اللون، هاي اللون يصير يعني يصير ظل خلفي. كملنا مثلا بس عشان جوا لا تجربة. هذا من الملصقات. برنامج كلش حلو، ما يحتاج اي شيء، كلش حلو. لا تقدر الصورة. صوت خلفية روعة. برنامج ما يحتاج اي شيء. كملنا اختيار. تختار صورة وتقدر تعدل عليها، أي صورة تختار تقدر تعدل عليها، تحطها في فلاتر، حبوب مال وجه هنا، تحطها حبوب، ما عندك حبوب بشرة، أي شيء تعديل الوجه همين. اكو هذا برنامج كلش حلو. هنا كاميرا عادي، كاميرا تصور تقدر يعني تعدل عليها. هنا وصلنا الشغل، هذا حلو. هنا تختار صور نفس قبل شوية، شكل الصورة مثلا تختارها، أنا ما راح اختار كل الصور، اختار هاي، اختار هاي، ندوس next. هاي الصور تقدر تعدل، هاي بالبداية هذا بالنهاية، ندوس next. مثل ما شفتوا هاي مالكم. أنا أنصح يعني جميع ال system طبعا الموسيقى تختار أنت تختار إذا تريد تنزل أغنية مثلا اختار هاي أغنية. هنا سرعة الصور مثل النقل، هنا أسوي هاي كل شيء. عفوا هنا الناس أنا أنصح كل يصغروا، بس الخلفية أسويها سودة أحلى. نشوف الفيديو وياكم. مثل ما شفت برنامج كلش حلو، ما يحتاج أي شيء، عادي. عاديكم على الصراحة. نشوف انتو قسم البات مال المنتخب، ان شاء الله البات ولا بالمنتخب. طبعا الموضوع مو خارج انه، بس لازم منتخب شيء عندي يعني. ان شاء الله ما بقى نكمل عادي، كملنا. هي بعد هاي اختيارات عادي، شو تقدر يعني هاي عادي هنا جوا. وان شاء الله القادم راح يكون على فيفا 16 فيفا 17. لا تنسى الاشتراك بالصفحة وزائد لايك ورابط كيفية تنزيل.